عجل. ختيارة ما في اركض. صباح الخير، كيفك؟ الحمد لله. يا ويلي من عيون. هيدي نانسي عجرم، عرفتها؟ نانسي عجرم. شو انا كده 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 حبيبي كده. اخذت طاقية؟ لا. يا حرق حريش محمد، هي طاقية تعالي سوي لك هي. هلا بتطلع شو مع لون العيون غير شكل هيك. لحظة انا اعمل لك هنة. ايوه يلا. اوه اوه يلا كريجي. صباحو، وينهم الاولاد؟ شو عندك اعمار؟ ثلاثة. ايه صغار؟ 8 و10. 8 و10، بعد في واحد. واحد كبير شوي. يعني؟ بال20. بال20؟ لا بناخذ اثنين. هول لاولادك يا حبيبي. الله يسلمك. يلا bye bye. عندك اولاد؟ خمسة؟ كمل طفي الكاميرا. كيفك؟ وينهم بالمدرسة؟ المدرسة وفي صغار عند خالتهم هون. ايه هلا هون بالبقاع برد كثير؟ بالليل برد ما هيك؟ والله برد ساقع. طيب بدنا احنا بدنا هيك يعني حبينا نعمل شغلة على قدنا وبتسامحونا انه قدرنا نجيب لكم هول. ف خيركم شو حبيبتي انت كلك ذوق. هاي 2 3 4 5. تفضلي. يسلموا. يلا بدك شيء؟ لا الله خمسة بتاخذ 400. انا قلت ببيعهم. حبيبتي انت يلا بدك شيء؟ bye bye bye. هيدي نانسي عجرم اخذت من شوي. لا لا حدا. مرحبا، كيفك؟ هي بنتك؟ من لون العيون عرفت انا، ذكي بعجبك انا. هيدي مين بنتك؟ ما شاء الله. عطينا. بدك هيدي؟ ايه؟ مريضة والله. شو اسمها؟ هبة. لا مريضة والله، قلت لك شو اسمها بتقولي لي هبة؟ لا اقول لك هي اسمها هبة. طيب خي احسن ما تبكي، اوعى توقع، اعطيها هيدي. شو اسمها مريضة؟ هبة. لك شو اسمها مريضة؟ ايه شو اسمها؟ شو اسمها مريضة؟ لا والله استفراغ هيك. سلامة قلبها. مرحبا. هيدي اخذت، اخذتي طاقية؟ اخذتي يا حبيبي؟ اعطيني اعطيني طاقية. خذي هيدي يا عمو، خذي هيدي. مشي الحال؟ ابكي بقى، هات بعد طاقية، شو بدك؟ خلي لك هي يا حبيبي. هذا شو، صبي او بنت؟ بنوتة. بنوتة؟ يا ودك ودك ودك، خلص طفي الكاميرا. بدك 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 بدك. انت بتطبخي؟ لا جاهز. بتشتري جاهز، ما بتطبخ. وين جوزك؟ انقمعوا يطلقها. وين جوزك؟ لا اكيد بطبخ. بتطبخي؟ طيب السيارة كم باب إلها؟ لها 4. والميتور؟ ما له اكيد ولا باب. طيب نسألها شيء عجزها عشان ما تربح. ربحت؟ ربحت زقفولة. طيب عندك شو 3 اولاد؟ إيه هاي اخوك، هدول البنات الثنتين كمان، هاي يعني قاعدة يعني ضيفتي اليوم، اكيد ما رح تخجلوها كمان. اكيد يعني. والله العظيم بتعرفي لو فهمت عليكي كنت حجاوبك انا. لا ما فهمت شو بدك. عم بقول هاي كمان هون يعني اختها، اختها جيبي. انت اختها. okay اعطينا. انت عندك 3 اولاد، شو اسمه؟ فياض. خذ يا فياض، هيدي الك عشان تلبسها بس تبرد. وهيدي هيدي بدي اقعد فيها كلها. هيدي لنشوف. ما رح تكبر يعني، تضل صغيرة. اوه تعي تعي يا عمو، يلا يلا bye. انت اخذته طاقية؟ هلا انت حاطة اشهر، شو بدك بالطاقية؟ تعال بمزح معك، تعال. هيدي الك عشان تتدفي. وهيدا شو قالوا لنا بالبقاء؟ وقفت هيك عامل عرفت كيف؟ خذ لكان. شايفني؟ الو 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 الو. مرحبا، كيفكن؟ شو عم تاكل؟ طعميني طعميني حبة. عم ياكل؟ لانك طعميتني حاعطيك طاقية، اعطيني طاقية لانه طعماني، وينه؟ اوه هات بعد طاقية، عم يزقرنا الان. هيدي الك عشان البرد. بدك طاقية؟ هذا ما قاري حدا اصلا. هي طاقية. يلا bye. مرحبا يا عمو، انت اخذتي طاقية؟ يا تقبريني، تعال عندي تعال. ما اخذتي طاقية؟ طيب ليه ما قلتي لي انه ما اخذتي طاقية؟ في بوسك؟ ايه تعي. اعطينا طاقية. شو اسمك؟ شهد. شهد ما شاء الله لبسك هي انا. كيف بدنا نقشطها السندويشه؟ لا هي لبسها الطاقية الالوان. اوه بتجنن بتجنن. يلا قولي لي bye. طيب طيب يلا bye. مرحبا، مين مخلف جديد؟ اثنين عاملين مغلي. خلص انتوا روحوا، انا هلا بس فك لي هذا، فكوا. لحظة، عاملين مغلي؟ لا عاملين مغلي؟ ضيفتك. مرحبا يا حجة، كيف صحتك؟ حضرتك اكيد بتعرفي بالاكل، اكيد. نعم. كيلو الرز. نعم. كيلو الرز. نعم. كيلو الرز، كيلو الرز كم حبة رز بقلبه؟ كم حبة رز؟ بدون مدة ايد، ما تضربيني. لا لا بضربك، لا بضرب غيرك. كم حبة رز؟ ايه شي مليونين. ربحت. زقفولة للحجة. ما عندكش عارف. انا بدي هداك. لا لا بيقول روح فوق، روح فوق، انا بدي. تفضلي. روح فوق، روح فوق. ربحتي معنا، يلا bye. انت بايتين حبيبتي، bye. لا لا. قولي لي على الخير مدام، كيف صحتك؟ كم ولد عندك؟ عندي ثلاث بنات. ايه الله يخلي لك هن. يا رب. بدنا نسألك نحن. تفضل. الموتوسيك كم شخص بساع؟ قد ما بدك. اثنين. شو قد ما بدك اثنين؟ لا هي ما في قد ما بدك. نحن بنركب كل العيلة. والله العظيم عم تحكي جدي. طيب خلص، اخذنا منك معلومة نحن، بس نحن وين هون؟ الفاو. نعم؟ وين هون؟ ايه الفاو. الفاولة؟ الفاعور. الفاعور، بالبقاع. ايه تفضلي. شكرا. وبدنا نعطيكي ثلاث اولاد. ايه. بدنا نعطيكي عشان بصير في برد، قالوا لي بالبقاع. سلموا كثير عنا برد. ايه ثلاثة. هيدي لإلك هيك بتلبسيها. ما بعرف انا كيف يلبسوها. هيدي إلك. ايه هاي بنتي. وهيدي ما بعرف لاختها. يلا bye bye. Bye. هون هون يلا. هي هي. هي تعال تعال يا صغير قرب. يلا. لا الصغير الصغير، لا لا الصغير هيدا لا. اعطيه بس هيدا للصغير، للشاب الصغير. للصبي. حبيبي حبيبي حبيبي. هون هون كم ولد؟ يلا شيلها يا محمد. كم واحد؟ كم واحد انتو؟ خمسة. هاي اثنين. اسمه ثلاثة. ثلاثة. هاي أربعة. ها عشان البرد بالليل. أنا متابعك على الفيسبوك. أنت حبيبي. يا حبيبي. يلا bye bye. يلا قولوا لنا bye. Bye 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 bye. مرحبا أولادكم اسم الله عندكم، عندهم طاقية صوف عشان البرد؟ بالبقاع برد. ايه هاي طاقيتين لإلهم. ثلاثة هون. هاي وحدة وهي اثنين. بقي معنا؟ لا هون اخر. بقي معنا وحدة، ما بعرف قصوها اثنين او شيء. يلا bye bye bye. صباح الخير. صباح النور. كيفك؟ الحمد لله الله يسلمك. كيف صحتك؟ الحمد لله، ان شاء الله تضلون بخير. اسنانها بيض. ابيض حياتنا. ثقيل هيدا محمد. ايوه. بدنا نسألك شيء نحن. إذا حزرتي بتربحي، وإذا ما حزرتي ما بتربحي. يا رب ما تحزر. أول بأول بدي أفكر. لا ممنوع تفكري، خسرت، خلص محمد خسرت. يبقى حذرك. طيب الباب كم سيارة إلها؟ شو ها؟ لحظة لحظة. لحظة. السيارة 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 كم باب إلها؟ يعني مكنة؟ ما كانت شو؟ تاكسي. يا اخت تاكسي. ما بابين. بابين؟ إيه. كيف يا اخي لحظة، كيف بابين؟ الموديل الجديد. أربع أبواب. طيب حنسألك سؤال أسهل، كيلو الرز كم حبة رز بقلبه؟ شو هيدا كيلو رز؟ شو سؤال؟ لا أنا قلت عشان تخسر. لا ربحت. طيب ربحتي معنا. شو عندك أولاد؟ عندي أنا 10. بس أبوهم مجوزين طالعين لحالهم. شو عندك أولاد صغار؟ صغار عندي تنتين هلا. وينهم؟ واحد بطلع عند اخواته وواحد عندي. طيب بدي اعطيك انا، اعطيني. وين حزيت؟ خلص خليكي هو، عشان هون قالوا لي بالبقاع برد، نحن وين هون؟ هون بالبقاع يقولوا لنا. يقول شو بعرف انت اللي ساكن اختي بالبقاع يقولوا. يقولون هم ما بعرف هون. هيك بيقولوا؟ طيب هاي طاقيتين للاولاد. هي اعطيتك كل وحده لون حتى ما يتخانقوا، ما نفس اللون. ايه يلا bye، قولي لنا bye. مع السلامة. Bye. Bye. كيف بفوت انا؟ كيف بفوت؟ وطي راسك. وطي. مرحبا. اهلا وسهلا. كيف صحتك؟ الله يسلمك يا رب. حضرتك الام ولا بنتها ولا؟ هذول اولاد الثلاثة. ايه الله يخلي لك هن. بدنا نسالك نحن تفضل. السيارة كم باب إلها؟ أربعة. أربعة. طب والموتوسيكل كم باب؟ الموتير؟ ايه. ما له ولا باب. ما له. ربحت، ربحتي. طيب ربحتي معنا هيدا. يسلموا. حبيبتي، كم ولد عنا؟ ثلاثة. تعالوا هات. انت قرب، شو اسمك؟ مالك. انت مالك؟ خد هيدي عشان تتدفى بالشتاء، ايه؟ بتلبسها بس تشتي. تعي عم ييك، انت بالمدرسة؟ كانت بالمدرسة. بأي صف انت؟ روضة. بالروضة؟ ايه. شاطرة شكلها. خدي. تسلم ايديك. يلا تعي، شو اسمها؟ تعي. يلا تعالي. تعي ما تخافين يا ماما عمو. خي اعطيها هي. يسلم. يلا bye bye حبيبي، bye. يلا صباح الخير اختي، كم ولد عندك؟ عندي اثنين. اثنين، عطينا. هول للاولاد عشان يتدفوا. لا ابني واحد. وهيدي لحضرتك. يلا قولي لنا bye bye. صباح الخير. صباح النور علينا. كيفكم يا حبيبي؟ كيف صحتك؟ بس عم تشطف الارض. طب تعطيني 5000 خلي محمد يشطف، لشو هي تتعب؟ والله على راسي والله. فوت ولا؟ على راسي. على راسي والله. طيب خليك. هول اولادك اسم الله أربعة؟ اي والله. يي انت كنت بالمدرسة؟ ايه. يا ويلي شو شاطرة. هات اعطينا لأنها شاطرة. ها هيدي شو اسمك؟ حلا. هاي سجا. سجا؟ يلا على اسم بنت اختي. على راسي والله. حبيبي، وانت حلا، بعرف مبين من وجهك حلا. وهي سلام. هيدي أكلة العلبة. طيب قرب. علي تعال. قرب يا علي. خدي هيدي، والله خديها. ما بدها. حبيبي انت، هلا انتم هون قاعدين بهيدي الأوضة؟ بهاي الأوضة اي والله. ايه. حبيبي تفضل. الله يجزيكم الخير. يلا bye bye يا حبيبي.